السلام عليكم. بتجيلك اتصالات كتير مش عايز ترد عليها، بس المشكلة إن هي بتاخد الشاشة كلها وبتضطر إنك تستنى لحد ما يخلص الاتصال وتكمل اللي انت كنت بتعمله. ولا بتجيلك اتصالات وانت على الفيسبوك أو تويتر، وانت في وسط ما انت بتعمل كومنت ويجي حد يتصل عليك ويقطع حبل أفكارك وتضطر إنك تدخل تاني على الفيسبوك أو تويتر. كول بار هو الحل. ناخد تجربة عملية كده على البرنامج ده، البرنامج الرائع ده. لو انت مثلا في وسط كول بار مثلا زي كده في وسط سيديا بتنزل برنامج، يجيلك اتصال زي ما انت شايف كده على الشاشة، ما بيعملكش اي انتربشن او اي تداخل. تقدر ان انت تعمل ديكلاين، تقفل او ترد، او يعني نعمل تجربة عملية كده على الفيسبوك. زي كده بيجيلك اتصال، تقدر تكتب اللي انت عايزه بدون ما يقطعك الاتصال. بعد ما تنزل البرنامج لازم، وفي حاجة مهمة، انك لازم تعمل مرتين ريبوت. يعني بتعمل اغلاق لجهاز وتفتحه تاني مرتين مش مرة واحدة، عشان خاطر يديلك افكشن. دلوقتي تظبيط البرنامج بسيط جدا وسهل جدا. كول بار، هنا اهم حاجة هي كول بيك ميثود. بتختار اذا كنت عايز تعملها سوايب ولا تختار زي ما كان عندي كده اخضر واحمر للاتصال. يعني الباقي كله حاجات بسيطة كلها، بس يكون التظبيط زي كده بالظبط. لو حابب للسكايبي او للفايبر او الفيس تايم، دي تظبيطات دي. خلوني اشوف الكومنتس بتاعكم لو في اي كومنتس. اشكركم للمشاهدة.